ولقد أتتني هدية رائعة. إن شاء الله دائما هيك بيجيني هدايا حلوة مثل هالهدية هي الصباحية، ال S 23 Ultra. بحبه للموبايل. الله يسعدكم حبايبي. ايه اللي بده يبعث لي هدية يبعث لي عادي، ما في أي مشكلة. ايفونات، سيارات لامبورجيني، بوغاتي، ما بتفرق، عادي بقبل الهدية. الله يسعدكم جميعا. إنها الحلوى الألمانية، والله طعمها أطيب من طعم تبع اسطنبول. شوفوا حتى شكلها غير. مين بيعرف شو اسمها هي ببلدكم؟ اللي بيعرف شو اسمها يقول لي. كان دعسنا الباص. سلام يا مغامرين، كيفكم حبايب قلبي؟ ان شاء الله تكونوا جميعا بخير. هلا بالنسبة للاشخاص اللي سالوني يا انصاري شو محتواك الجديد اللي انت طلعت على المانيا مشان تساويه، هلا اول شيء انا جاي استقر بالمانيا، تركت تركيا يا مغامرين، عشت هون قريب على اخي محمد، هي اول شغله. والشغله الثانية انه الفيديوهين اللي انا نزلتهم على قناتي هدول مو محتواي الجديد اللي انا جاي اعمله، لا، انا نزلت هدول الفيديوهين مشان ما تضل القناة بدون فيديوهات، لانه اذا ضلت القناة بعد انقطاع 4 شهور او اكثر اليوتيوب ما عاد يطلع لي اياها مقترح، وهي صحيح ما عاد عم تطلع مقترح، بس ان شاء الله برجع بقدر اوقفها على اجريها للقناة مثل ما كانت اقوى واحسن. هذا اللي حبيت اخبركم اياه، وان شاء الله المحتوى اللي رح ساويه رح يكون جديد كليا وما حدا عمله، هو رعب طبعا بس كتير كتير مختلف وبأماكن رائعة. حبيت اني اخبركم هذا الشيء، وانا بحبكم كلياتكم. والان انا ب Germany، هون انا واخي طالعين مشوار حبايبي. I love you. صباح الخير يا مغامرين، صباح الخير ولا مساء الخير؟ مساء. بكرة ان شاء الله في فيديو قوي ان شاء الله على قناتي الكبيرة، استنوه. حركة انصاري ما فيني بدونها هي. انا بحبكم كلياتكم ان شاء الله، والمحتوى الجديد لسه ما وصل وما اجى. هلا المحتوى هذا الصراحة بدكم تعذروني، تسليكي، بس احسن ما تضل القناة واقفة، لكن ان شاء الله عن قريب بركان.